السلام عليكم. غنكملو على البيولوجي فيجيتال يعني اس 2 بارتي ديال لي زال. وصلنا دابا بارتي 5. اليوم غنشوفو لي تيب مورفولوجيك. المهم قبل ما في الاخر ديال الفيديو غنشوفو بعض الاسئله والاجوبه اللي كطيح في هاد البارتي، كذلك بارتيات اخرين ان شاء الله. المهم عندك هنايا لاباري فيجيتاسيون ديال لي زال بحال الشامبينيون. غنبداو اول تيب هو لارشيوطال. يعني ارشيوطال هو ارشيو هي شي حاجه قديمه، طال هي لاباري فيجيتاسيون ديال لي زالك. الكاركتيرستيك ديالهم هو واحد لاباري فيجيتاسيون بلي سامبل، يعني بسيطه، شي حاجه بسيطه. عندك هنايا جميع يعني توت مورفولوجيك ديال لي سيلول سومبلابل، يعني نفس المورفولوجيك، يعني متشابهه، يعني بحال. عندك هنايا لا كاباسيتي، عندهم نفس الكاباسيتي، لا ميم كاباسيتي ديال ديفيزيون، ديال التكاثر ديال هاد لي سيلول في ارشيوطال. ما عندهمش نيا با دو كومونيكاسيون انتر سيلولير، ما كاينش واحد الكومونيكاسيون في لا سيلول. l'Archiautal peut être mobile ولا immobile. إلا كانت موبيل l'exemple ديالو هو monadiode. ديفيزيون ديالو بار بيبارتيسيون. بيبارتيسيون كتدخلنا في reproduction asexuelle غير جنسي. peut être soit unicellulaire. إلا كان عندك هاد لي زالك unicellulaire، الاسم ديالو ولا l'exemple ديالو اكزومبل كنقولولو كلاميدوموناس. كلاميدوموناس ساعات نشوفو الشكل ديالو. كلاميدوموناس هو واحد لي زالك اونيسيلولير عندو لي فلاجيل. يقدر يكون سوا كولونيو، يعني كولونيو هو بحال المستعمرات، ولا سينوبيو. كولونيو بحال مستعمرات. قالك هنايا سيغتان لي زالغ فيلامونتوز سامبل كرواسونس انديفيني. يعني قالك هنايا في هاد الارشيوطال كاين واحد لي زالغ يعني فيلامونتوز، يعني بحال الخيوطه، سامبل يعني عاديين، عندهم الكرواسونس انديفيني. كرواسونس انديفيني هو غير منتهي، يعني كيبقى غير يكبرنا، كيكبر كيبقى يكبر. ليكزومبل ديالو هو سبيروجيرا. صافي، يعني فهمتو الكاركتيرستيك ديال الارشيوطال. غنشوفو دابا هاد ليكزومبل ديال كلاميدوموناس. هذا هو الكلاميدوموناس. ها هما عندو لي فلاجيل، عندو لي كلوروبلاست، عندو البيرينويد، عندو مهم جميع لي زورغان ديال باش كيبقى حي. هو اوني سيلولار. دابا غنشوفو لي تيب الثاني. لي تيب الثاني هو لي بروتوطال ولا كنقولولو نيماتوطال، نفس المصطلح. هو سيفوني ابلوستيك. يعني سيفوني ابلوستيك كنا شرحنا هاد سيفوني ابلوستيك كيفاش، يعني سيفوني بحال السيفون، بحال الخيط فيلامون. ابلوستيك هو الكاركتيرستيك ديالو هو كيكون عنده كلوازون في الوسط، يعني انقسامات في الوسط. المهم شرحنا هاد هابلوستيك وسيفوني فيديو اللي كاز. المهم نكملو. هاد لا بروتوطال ولا نيماتوطال عندهم l'appareil végétation degré de la différenciation supérieure de دي précédente. يعني هو متطور على اللي شفناه دابا، متطور على ارشيوطال. صافي حتى لهنا مزيان. هاد قالك هنايا لي فيلامون اون اون كرواسونس انديفيني، حتى هو عنده الكرواسونس انديفيني غير منتهي. وكذلك هو عنده الغاميفيكاسيون، يعني هو عنده لي غاميفي، يعني متفرع، عنده تفرعات. هاد لا بروتوطال ولا نيماتوطال عنده الكومونيكاسيون بريزونت، يعني عنده كومونيكاسيون انترسيلولير. صافي، لان ارشيوطال ما عندوش كومونيكاسيون انترسيلولير، هذا عنده. لي طال بيان ديفلوبي
هو اون بار دو كومبليت، يعني ملي كنقولو ان لي طال بيان ديفلوبي يعني جد متطور، يعني كومبليت هو متكامل. عنده جوج ديال الحاجات، عنده بارتي غامبو، هو بارتي غامبو كنقصدو بها هي بارتي فيكسي اللي كتفيكسا ليكزومبل ديالو إلفا. وعنده بارتي دريسي، بارتي دريسي هو اللي فيها الغاميفيكاسيون كما كتشوفوا في التصويره هنايا، يعني بارتي دريسي و بارتي غامبو يعني فيكسي. دابا غنشوفو لي تيب الثالث هو لي طال كلادومين ولا كلادو طال، نفس المصطلح، هو بيان سبيسياليزاسيون. هاد لي طال يعني هو بيان ديفلوبي، يعني زايد على لي طال اخرين. سو طال ريبريزونت شي لي زالغ ياك لي لاباغي فيجيتاسيون دوغري ديفيرونسياسيون مورفولوجيك لو بلي افونسي اي دونك بلي ايفولي، يعني جيت متطور برينسيبال، يعني عنده الكروسونس كونتيني اللي كنسميوه يعني مستمر، اللي كنسميوه لي زاكس يعني اكس. وعنده لي غامو هو يعني تفرعات ولا الغاميفيكاسيون، عندهم كروسونس ليميتي يعني محدودين اللي كنسميوه بليغيدي. قالك ان لي واحد لاسيلين جات بين بليغيدين اي لي زاكس كنسميوها سيليل كوكسال، سيليل كوكسال جات بيناتهم. دونك هاد بارتي دريسي الا كان عندها و ان سول فيلامون، ولا ان سول سيفون، يعني شنو كنقصدو عندها اما كتكون عندها واحد الفيلامون اكسيال ولا سونترال، يعني ان هاد لي فيلامون عندها واحد لاسيلين انيسيال. هاد لاسيلين انيسيال من تما كيوقع لنا الكرواسونس، كنسميو هاد الكلادون سوغا دي إني أكسيال، لأن إني هي واحد يعني ان سول سيفون ولا ان سول فيلامون أكسيال. إني أكسيال، كلادون إني أكسيال، عقلوا لا إني أكسيال، عندو ان سول سيفون ولا ان سول فيلامون، عندو واحد لاسيلين إنيسيال، من تما كيوقع لها الكرواسونس. هاهي عندك هنايا لي غامو، هاد لي غامو هادو هما لي غامو. هذا هو لي زاكس اللي في الراس، لي زاكس يعني لي زاكس دي كلادو. هذا هو كامل بارتي دريسي اللي جا الفوق صافي تي اللي كاين. وهادية هنايا اللي في الوسط سيليل كوكسال. شتي اذا شتي هنايا هاد الكلادون هو اني اكسيال لان عنده ان سول سيفون ولا ان سول فيلامون وحده. نشوفو التيب الثاني هو بليزيور لي زاكس، عنده بزاف ديال لي زاكس اكس ولا بزاف ديال لي فيلامون ولا بزاف ديال لي سيفون. المهم بليزيور اكس او فيلامون سنترال اورغانيزاسيون يعني بوليستيك، يعني بوليستيك عنده بزاف ديال لي سيفون بوليستيك، او اونكور بليزيور سيفون يعني بوليستيك هو بزاف ديال لي سيفون ولا بزاف ديال لي فيلامون. هاد لي كلادون دون سوكا يعني لوكا سوغا دي ميلتي اكسيال، يعني ميلتي هي بزاف، ميلتي اكسيال يعني بزاف ديال لي سيلول initial عنده. Sa croissance se fait à partir de plusieurs cellules initiales، يعني عنده بزاف ديال لي سيلول initial صافي. يعني هاد لخصو هاد لي تيب الثالث د كلادومين ولا كلادوطال عنده جوج ديال لي تيب، اما اني اكسيال
اللي عنده ان سول سيفون وعنده ان سول سيلول انيسيال، تما كيوقع على كرواسونس. ولا عنده بليزيور اكس ولا بليزيور فيلامون ولا بوليستيك، نفس المصطلح، ولا بليزيور سيفون، كنسميوه ميلتي اكسيال لان عنده بزاف ديال لي سيلول انيسيال، عنده بزاف ديال لي سيلول انيسيال. هذا هو الشكل ديالو، بزاف ديال لي سيلول انيسيال. هانتينا كتشوفوا لي سيلول انيسيال هما هادوما، هو اكس بليغيديم هما هادوما. هذا بليغيديم هو قلنا الغاميفيكاسيون ديالو. صافي هذا ميلتي اكسيال، يعني الشكل واضح صافي، يعني فرقوا بيناتهم. هذا يعني جوج بيهم، هذا ميلتي اكسيال هذا اني اكسيال. عندك هنايا لاباغي دو فيكساسيون. لاباغي دو فيكساسيون سو اني سور لا سبستراتيوم. اما كتكون مينيرال ولا كتكون يعني لاباغي فيكساسيون ديالو كتكون مينيرال ولا كتكون ايبيليت ولا ايبيفيت. فيت هي فيجيتون، ولا اوندوزويد. اوندوزويد هو انيمال، يعني فيكساسيون كيتفيكس على شي حاجه انيمال. ولا مينيرال صافي، ايبيفيت ولا اوندوزويك ولا ايبيليت صافي. هادشي اللي كاين. وغنشوفو دابا بعض الاسئله والاجوبه اللي كطيح في الامتحان. قالك السؤال définis un clade total et expliquez les deux grands types. الجواب هو لو كلا دوتال هو واحد يعني كلا دوتال هو واحد لاباغي فيجيتاسيون بلي ايفولي يعني زايدة دوغري يعني بيان ديفلوبي. هي عندها ديفيرونسياسيون وعندها سبيسياليزاسيون وعندها كاتخ سبيسياليزاسيون، يعني كاتخ كاركتيرستيك ديالها هي الكرواسونس، الغاميفيكاسيون، فيكساسيون، ريبرودكسيون. هاد الكلا دوتال on peut rencontrer deux catégories de rameaux. عندنا لي رامو برانسيبال يعني فيلامون برانسيبال اللي هما كروسونس عندهم كروسونس كونتيني، كنسميوهم ابولي لي زاكس دو كلادون. وعندهم لي رامو دو كروسونس ليميتي اللي كنسميوهم بليغيدي. هذا الجواب الاولاني. الجواب الثاني تكمله للجواب هو قال لك هو généralement on peut définir deux grands types de cladons. le cladon uniaxial هو le cladon عنده un seul filament ولا un seul siphon كنسميوه uniaxial cladon uniaxial. اما وعندك هنايا لو كلادون ميلتي اكسيال هو عنده بليزيور ليزاكس يعني بليزيور سيلول انيسيال يعني بوليستيك يعني بليزيور فيلامون. يعني هذا هو الجواب.